السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 2 بالنسبه للمانجمنت ديال اس ام. يعني كما شفنا في الفيديو اللي فات بدينا في لا ديفينيسيون دو لانتربريز، يعني الشابتر الاول اللي هو ديفينيسيون ديال لانتربريز، وشفنا لا ديفينيسيون تراديسيونيل دو لانتربريز، شفنا لانتربريز étant unité de production، شفنا l'entreprise étant unité de répartition de richesse. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ديفينيسيون سيستيماتيك دو لانتربريز. يعني ليبيزود ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون على اشنا هي لا ديفينيسيون سيستيماتيك دو لانتربريز. اول حاجه علاش كنديروا هاد لابروش سيستيماتيك، علاش كنعتبروا لانتربريز كوم ان سيستيم. L'application de l'approche systématique sur l'entreprise revient tout d'abord de faire recourir à la notion du système. يعني أول حاجة كنشوفوا شنو هو لو سيستيم en répondant à un certain nombre de questions. يعني في الأول خاصنا نعرفوا شنو هو السيستيم. C'est quoi un système? Quelles sont les caractéristiques ديال un système? Quelles sont les composantes ديال واحد لو سيستيم؟ يعني ملي كنعرف شنو هو السيستيم، شنو هو النظام، شنو هو المميزات ديال واحد النظام، شنو اللي كيميزو، شنو هما لي كومبوزونط ديال واحد لو سيستيم، يعني شنو هما المكونات ديال هذاك لو سيستيم. ملي كنعرفوا هاد الحوايج هاد لي كيسيون كنفيريفيو، يعني كنشوفوا vérifier si l'entreprise remplit les mêmes conditions du système. كنشوفوا واش l'entreprise عندها les mêmes conditions ديال السيستيم، واش تقريبا نفس عندهم نفس التعريف، واش عندهم نفس لي كاركتيرستيك، واش عندهم نفس لي كومبوزونط. يعني الا كانوا بحال نقدروا نقولوا ان l'entreprise هي بحال واحد لو سيستيم، بحال واحد النظام. ما كانوش بحال يعني l'entreprise ما يمكنش تعتبرها واحد النظام. يعني اول حاجه دابا خاصنا نعرفوا شنو هو ديفينيسيون ديال السيستيم. شنو هو السيستيم؟ السيستيم est un ensemble des éléments، يعني مجموعه من لي زونيتي، مجموعه من ليليمون من الوحدات en interaction dynamique organisée en fonction d'une but. يعني en interaction يعني كاين واحد التفاعل ما بيناتهم، واحد التفاعل ما بين هاد لي زونيتي. ديناميك يعني فيها الحركيه، organisée يعني منظمه en fonction d'un but. يعني ملي كيكون عندك مثلا واحد النظام مثلا سيستيم ديكسبلوطاسيون ديال البيسي ديالك فيه مجموعه من الوحدات اللي هما كاين واحد الانتراكسيون بيناتهم، التفاعل ما بيناتهم، وهما ديناميك وهما اورغانيزي، كل واحد كيدير واحد لاطاج، والهدف ديالهم يشعلوا لك البيسي ديالك باش دير فيه شي حوايج، تخدم فيه بزاف ديال الحوايج في البيسي ديالك. يعني السيستيم هو مجموعه من الوحدات، مجموعه من لي زونيتي اون انتراكسيون ما بيناتهم، واحد التفاعل ديناميك اورغانيزي اون فونكسيون دون بوت. يعني شنو هما الحوايج اللي كاينين؟ اول حاجه كاين لانتراكسيون اونتر لي زيليمون، التفاعل ما بين الوحدات. كاين لا جلوباليتي يعني الشموليه، داكشي مجموع كله سيستيم جلوبال. كاين واحد لورغانيزاسيون، واحد التنظيم ما بيناتهم. كاين كونتيجونس يعني كاين واحد لو بوت، كاين واحد الهدف. يعني كنديروا واحد لو سيستيم باش نوصلوا واحد لو بوت، باش نوصلوا واحد الهدف، ماشي كنديروه هكاك، يعني كيكون عندنا لو بوت. هذا هو لو سيستيم. دابا خاصنا نشوفوا définition systématique de l'entreprise. Par conséquent, on peut dire qu'un système n'est pas seulement une entreprise, qu'une entreprise n'est pas seulement un système, qu'une entreprise n'est pas une simple juste disposition d'éléments, mais il s'agit de l'ensemble composant des éléments. يعني un ensemble composé des éléments en interaction organisée de façon cohérente en fonction d'un but. يعني هنا ensemble des composantes، يعني مجموعة من الوحدات، مجموعة من المكونات، مجموعة من لي فونكسيون اللي كاينه واحد الانتراكسيون ما بيناتهم، وكاينه واحد لورغانيزاسيون ما بيناتهم دو فاسون كوهيرونت، يعني بواحد التناسقيه، كاين واحد التناسق اون فونكسيون دون بوت، والهدف الرئيسي نوصلوا واحد الهدف. يعني تقريبا التعريف ديال اشنا هو لانتربريز والتعريف اشنا هي لو سيستيم هما بحال يعني هما مجموعه من الوحدات، وكاينه الانتراكسيون ما بيناتهم، كاينه لورغانيزاسيون ما بيناتهم، وكيحققوا واحد الهدف ولا داروا باش يوصلوا واحد الهدف. يعني الا شفنا لي كومبوزونط ديال هاد ديفينيسيون فيها لي زون 30، يعني لي كومبوزونط ديال لانتربريز، عفوا لي كومبوزونط ديال لانتربريز فيها لي زون 30. يعني ماتير بروميير ولا المواد الخام كيدخلوا لانتربريز. هاد المواد الخام اللي كيدخلوا لانتربريز كنديروا لهم ترانسفورماسيون، يعني كنديروا لا برودكسيون، كنديروا الانتاج ديال واحد البرودوي
باش يخرجوا ليا لي سورتون، يعني باش يخرجوا هذيك لي زاوتبوت ديالي، يعني هذوك لي بيان لي سيرفيس اللي صنعت. وكاين واحد لو بوت، كاين واحد الهدف اللي خاص لانتربريز توصلو، واحد الهدف استراتيجيك اللي خاص توصلو لانتربريز. وكاين لونفيرونمون اللي كيأثر على لانتربريز، يعني لونفيرونمون ديال لانتربريز سواء ماكرو ولا لو ميكرو انفيرونمون اللي غادي نشوفهم ابري. يعني اشنو يعني واش بحال واش l'entreprise بحال un système. Par conséquent, on peut dire que l'entreprise peut être considérée comme un système. يعني يمكن نقولوا أن l'entreprise دايرة بحال واحد السيستيم. De la mesure, elle partage les mêmes définitions, la même caractéristique et les composantes d'un système. يعني تقريبا هما بحال التعريف ديالهم بحال يعني نقدروا نقولوا أن l'entreprise نقدر نعطوها نقولوا لها un système. l'entreprise نقدر نقولوا لها un système. داكشي اللي كتسمى définition systématique de l'entreprise. هاد السيستيم عنده دي كاركتيرستيك. l'entreprise est un système ouvert. يعني هاد لي كيسيون كيتعطى لكم في الامتحان، كيقول لك l'entreprise واش ان سيستيم فيرمي ولا واحد لو سيستيم اوفرت. الجواب هو ان سيستيم اوفرت. علاش اوفرت؟ على l'environnement ديالها، c'est-à-dire qu'il est en échange permanent avec son environnement. يعني ديما كتعامل مع l'environnement. l'entreprise ما نقدرش تسد على راسها، خاصها ديما تتعامل على برا، تتعامل مع l'environnement ديالها. l'environnement technique اللي كنهضر على l'environnement technique كنهضر على كليون فورنيسور، يعني هذاك اللي كنبيعوا ليه وهذاك اللي كنشري من عنده السلعه. يعني فورنيسور هذاك اللي كنشري من عنده السلعه، الكليون اللي كنبيع ليه السلعه كيتسمى environnement technique. خاصني نتعامل معاه، ما خاصني ما نقدرش نكونفيرمي على راسي، يعني خاصني نتعامل مع الكليون، خاصني نتعامل مع لو فورنيسور. مع l'environnement institutionnel اللي كنقول environnement institutionnel، ليتا الدوله، لي زادمينستراسيون اللي هما الادارات، لي سانديكا اللي هما النقابات، و لي اسوسياسيون اللي هي الجمعيات. يعني خاصني نتعامل مع ليتا، خاص ليها لي زامبو، خاصني نتعامل مع لي زادمينستراسيون باش نقاد الورق ديالي، كتعامل مع لي سانديكا، يعني لي سانديكا مثلا ديال الخدامه ديال مثلا ديال واحد الدومين، النقابات، كتعامل مع الجمعيات. يعني ضروري انها تكون اوفيرت. مع لونفيرونمون اسوسيي، يعني مع لي بارتنير يعني هذوك اللي كدير معاهم شراكات، مع لي زاكسيونير اللي هما الشركاء ديال لانتربريز، يعني هذوك اللي كيمولوا لانتربريز. فينانسيير اللي هو الفينانس داخل في التمويل، بحال لي بنك، لا بنك اللي كدير لا فينانسمون لانتربريز، لي زيتابليسمون فينانسيير بحال لي اسورونس، بحال لا بورس. اي كونكورونسيال والانفيرونمون ديال التنافس، يعني هذاك التنافسيه مثلا كندير واحد البرودوي، كان واحد كيدير التنافس كيدير لا ميم برودوي، كيدير نفس البرودوي ديالنا، كنتعاملوا معاه، خاصنا نكونوا اوفرت على لونفيرونمون. يعني داكشي علاش كنقولوا لونتربريز اي ان سيستيم اوفرت على لونفيرونمون ديالها، وما يمكنش يكون عندك واحد لونتربريز اللي هي فيرمي على راسها. هذا لي كاركتيرستيك الاول. كنقول لك كذلك لونتربريز اي ان سيستيم اورغانيزي، يعني منظم. est un système organisé. L'entreprise est une structure constituée et organisée et hiérarchisée et spécialisée. يعني هو منظم، كيكون organisé، منظم، كيكون واحد الهيرارشيك ما بين لي بوست، كاين لي بوست سوبيريور، كاين عاوتاني ميديان، وكاين لتحت كاع. يعني كنلقاو واحد الترتيب، كنلقاو لو ديريكتور جينيرال من تحت ديالو كيتحكم في لونجومبل ديال لي ديريكسيون فينانسيير، ادمينستراتيف، ريسورس هومان، ومن تحت منهم كاين عاوتاني لي ريسبونسابل. يعني كاين واحد لي هيرارشيك في لانتربريز اللي اورغانيزي بور اتاندر اوبجيكتيف في لي في ليدي دي كونسيبسيون دو بلان داكسيون. يعني خاص يكون عندها واحد البلان داكسيون، لي ريبارتيسيون دي تاش دو ترافاي. يعني خاص يكون عندنا كما قلت لكم داك النهار، خاص يكون عندك البلان داكسيون ديالك. يعني حتى لانتربريز كيكون عندها البلان داكسيون ديالها اللي هو استراتيجيك اللي كتنظم به لانتربريز راسها، وكيكون عندها واحد لا ريبارتيسيون دي تاش، يعني توزيع المهام، كل واحد عارف شنو غيدير. كندخلوا مع الصباح كل واحد عارف شنو غيدير في لانتربريز، وكدير عاوتاني لي سويفي ديال لي زوبجيكتيف اي ديال لي بودجي ديالها. يعني كدير لا سويفي ديال لوبجيكتيف واش وصلت لهذاك الهدف ديالها، وكدير لا سويفي ديال الميزانيه ديالها واش الميزانيه غاديه مزيان ولا لا. يعني لانتربريز هي واحد السيستيم اورغانيزي، يعني واحد السيستيم اللي هو منظم. كاين ثالث حاجه اللي هي لانتربريز اي ان سيستيم بيلوتي. يعني بيلوت فين جاتنا، منين جاتنا هاد بيلوت جاتنا من انك تحكم، يعني التحكم. بيلوتي بالفرنسيه هي التحكم. l'entreprise est un structure pilotée de la mesure et doit entreprendre en contrôle. يعني خاصها ديما دير واحد المراقبه، واحد الكونترول ريغوروز اي بيرمانونت. يعني كل نهار، كل 3 ايام، كل شهر، كل عام خاص تشوف دير لونتربريز واحد الكونترول، كتحط لي زوبجيكتيف وديما كتشوف واش غاديه في الطريق مزيان،
واش باقيه غدير في هذاك الطريق اللي دايراه ولا خرجت على الطريق، خاصها دير دي ميزور باش ترجع للطريق. يعني خاص ديما يكون لو كونترول، يعني ديما هي واحد السيستم اللي هي بيلوتي. اخر حاجه لانتربريز هي un système finalisé، يعني كاينه واحد لا فيناليتي، خدامين باش نوصلوا واحد لو بوت، باش نوصلوا واحد لا فيناليتي. il est orienté vers sa finalité principale، يعني هي ديما كتفكر في لا فيناليتي برينسيبال. اشنا هي لا فيناليتي برينسيبال ديال لانتربريز؟ هي اكرواتر لا ريشيس دي بروبريتير، يعني انها نربحوا الفلوس، نشدوا البروفي. يعني لوبجيكتيف برينسيبال ولا لا فيناليتي برينسيبال ديال لانتربريز هي تربح الفلوس بزاف. وكاين دي فيناليتي اللي هما سيكوندير، بحال دي فيناليتي اللي هما سوسيال، يعني تهلا في لي ريسورس هومان ديالها، دي فيناليتي فينانسيير، دي فيناليتي، يعني كاين بزاف ديال لي فيناليتي، ولكن لا فيناليتي برينسيبال ولا لوبجيكتيف برينسيبال هو البروفي، يعني دير الربح. يعني غادي نكونوا سالينا الشابتر الاول ديال مانجمنت اللي هو ديفينيسيون ديال لانتربريز، اللي شفنا فيها جوج ديال لي ديفينيسيون. شفنا لابروش تراديسيونيل وشفنا لابروش سيستيماتيك. بالنسبه للتراديسيونيل قلنا لانتربريز يمكن نعتبروها كوم اونيتي دو برودكسيون، ثاني كوم اونيتي دو ريبارتيسيون دو ريشيس، هادشي بالنسبه للتراديسيونيل. واليوم شفنا شنو هو لانتربريز اللي هو لابروش سيستيماتيك، اللي قلنا ان لانتربريز نقدر نعتبروها واحد لو سيستيم، اللي هذاك لو سيستيم كيكون سيستيم اوفيرت اورغانيزي بيلوتي اي فيناليزي. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تبخلوش حتى على صحابكم وبارطاجيو معاهم، كل واحد اللي كيعرف صاحبو عنده واحد البوزوان ديال هذا لو كور يصيفط له لو لين ولا يبارطاجي معاه لو لين باش كلشي يستافد. وما تنساش انت دير ابوني باش ان شاء الله تشوف ليبيزود الثالث ديال مانجمنت. بون كوراج، الله يعاونكم.